السلام عليكم الزبائن ديالي، مرحبا بكم فيديو جديد ووصفه جديدة. اليوم غادي نشارك معكم la tarte اللي باردة بدون فرن وسهل التحضير. بلا ما نطول عليكم بزاف، اللي مازال ما اشتركش في القناة اشترك في القناة، تحطوا لي like ديالكم. يلا ندوزو للمقادير. بسم الله على بركة الله. عندي هنا الكريمة ضربتها مع حبه ديال نسكافيه، هاي الكريمة اللي كندير سائله. عندي هنا اللوز والكركاع حمرتهم واحد شوية، قطعتهم، ما بغيتش نطحنهم باش يجيو هكا مهرمشين. هنا عندي جوج باكيات ديال petit، وهنا درت نسكافيه والماء دافي، ها هو خليته تيبرد باش نخدم به. نخويهم هنا باش يجيو يسهلوا الخدمة. وال moule ديروا نتوما اللي بغيتو، انا درت هكا ال moule، انا بغيت نديرها كبيرة، اللي بغا ديري وحده صغيرة ديري نص نتاع الكريمة وحبه خاطر ديال petit، انا بغيت نديرها كبيرة. نفزقوهم هكا في نسكافيه ولا نتاع العصير دير. انا محترتها بالقهوة، بغيت ندير كلشي بالقهوة، نتوما تقدروا ديروها باش ما بغيتو، بغيتوها بالحليب، بغيتو ديروها بالعصير، بغيتو. انا بغيت داك المذاق ديال القهوة يبقى فيها. غادي نستمر انا هكا حتى نعمر الصينية ديالي كامل هكا، عاد ندير الكريمة. بشوية ولعبوا خفيف باش ما يذوب لكمش البسكويت فتت. عارفين البسكويت كيشرب الاخر يتنفخ صافي كيبقى يتهرس. انا غادي نقاد العبار هكا باش تجيني على حساب تجيني شن هكا، ما غاديش نطول عليكم الفيديو. انا غادي نستف هكا البلاطو نتاعي ونوليو نتلاقاو. راني استفت انا البسكويت نتاعي كامل البلاطو. انا غادي ندير الكريمة، دوك ندير واحد الطبقة نتاع الكريمة. درت الطبقة ديال البسكويت الاولى ودرت الطبقة ديال الكريمة، وغادي نرش شوية تاع اللوز شوية تاع الكركاع، ونولي ندير ثاني نفس الطريقة اللي درتها الطبقة الاخرى حتى كنكمل كلشي البسكويت اللي عندي والكريمه. انا خليتهم هكا طروفه باش الواحد من يجي ياكل يحس بلي راه ياكل المكسرات. صافي دوك راه نزيد واحد الطبقة اخرى. غادي نستمر هكا حتى نكمل كلشي اللي عندي. هكا نبقى ندير طبقه ديال البسكويت، طبقه ديال الكريمة، ونزيد لها المكسرات، نعاود ثاني هكا حتى نكمل. راني درت الطبقة الزوجة، غادي ندير ثاني الكريمة ونفس الطريقة اللي درتها، ندير الكريمة وندير ثاني المكسرات، وهكا نمشي طبقه مع طبقه حتى نكمل كلشي هادشي اللي عندي ونتلاقاو. هيا كملتها، كملت كاع داك البسكويت ديالي جوج باكيات. يلا شربت منهم هاد شوية نهرس، جاتني شي طبقات. دوك درت لها الكريمة من الفوق، غادي نديرها في المجمد واحد الساعة باش تشد راسها مزيان، باش من نحيدو لها هاد ال moule ما تكسرش، وتما نزينوه نتلاقاو. جبتها من المجمد، كنديرو كتانه فيها الماء سخون، تمسحو من هنا هكا، غادي يبقى يتحلي تما تمسحو، غادي يبقى يتحلي بوحدو بشوية، ما هو يتحلي. حيت راها جامدة. بسهولة تحلو. هاي الكريمة اللي بقات لي انا غادي نزين بها في الجناب. نزيد الجناب ديالها. انا كنت باغا نزينها بالكراميل، mais درتها بالقهوة ما عنديش كراميل، غادي نزينها غير بال fraise. هنا درت ال nappage، درت عليه شوية ديال الدق ديال ال fraise. مزيان زينوها عشوائي داكشي اللي انا زينتها بحال هكا. ندير لها شوية تاع الكركاع، شوية تاع اللوز اللي شاط لي قبيلة. هاي كي بردت راه نقطعكم واحد الطريف وتشوفوها كي جات. بسم الله. هاي متماسكة. بالصحة والراحة.